اهلا الخوت المغاربة الحرار، كيف دايرين؟ كي بقيتو مع هاد الوقت اللي عشناه في ال finale ديال الكان؟ والحمد لله حنا عارفين راسنا، كنا عارفين راسنا المغاربة واعرين، ولكن دابا رجعنا واع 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 واعرين. عرفتوا علاش؟ حيت خرجوا الافاعي من الجحور. كنا كنعرفوا عدو واحد كان لاصق علينا وفي جنبنا، دابا الحمد لله بانوا اعداء اللي كانوا كينافقونا، تيقول لك كيبغيونا وتيحبونا. انا ما غاديش نسيء لهم، لان فيهم ناس الله يعمرها سلعه، وفيهم ناس شحاتين راكم عرفتوهم. موريتانيا شبعه مطيشه معنا، شبعه الخيرات من البلاد، شبعه بصله، شبعه خيرات البلاد. قالت لك هي خارجه محتفله باش بالخساره ديال المغرب. شنو درنا لك موريتانيا؟ فاش اديناك هاد الغل كله فيك؟ واخا لالا جيو لتونس. تونس النجمة الخضراء اللي قلنا ناسها الله يعمر لهم الدار، والجمهور كان راقي وكنشكروا فيهم، وناس فاس اللي هي المدينة ديالي الحبيبة كرموهم، رحبوا بهم، داروهم فوق ريوسهم. اغلبية ديالهم خرجوا كيتشمتوا كيتشفاو فرحانين. علاش؟ حيت المغرب خسر. على الاقل يا المكاريب حنا الا خسرنا، خسرنا ال finale، وصلنا ال finale، ما كتبناش لله ديك الكاس، حيت لهتو عليه كي الكلاب من الاول، من الاول وانتم كتلهتو عليه كي الكلاب. الكولاسه القجع، الكولاسه القجع، جبتونا لل finale، درتو علينا الضغط ونجحتو، ولكني القادم اجمل، والضربه اللي ما قتلات كتقوي. والمغرب ان شاء الله غيفاجئكم، وغيفاجئكم بزاف د الحوايج، كما فاجئكم في البنية التحتية، كما فاجئكم في الجمالية ديال المغرب، وفين ولا وفين نتوما مازالين، وهذاك الشيء اللي ضركم وغتقهروا. فانا كنقول لكم موتوا بغيظكم. المغرب كعبو عالي وما عمركم تلحقوه وما عمركم توصلوا ليه. نتوما في واحد المستنقع اللي غتبقاو فيه غارقين وحاضيين سيادكم مملكة الشرفاء.